صباح الخير أو مساء الخير، على حسب أنتوا فين. أنا يمان من Community of Babel، وبهذا الفيديو راح أحكي عن الكلمات اللي بنستخدمها باللهجة السوري لحتى أطلب طلب من حدا، أو لحتى أسأل سؤال. في كلمات كتيرة باللهجة السوري بنستخدمها مشان أطلب طلب. مثل ما تعودنا باللهجة السوري دايما بيكون في أكتر من طريقة أو أكتر من أسلوب ممكن أعبر فيه. فبالنسبة للكلمات اللي بستخدمها لحتى نطلب طلب، في كلمات كتيرة. أول كلمة هي كلمة مشهورة، كلمة لو سمحت. لو سمحت للمذكر، وللمؤنث بتصير لو سمحتي. فلو سمحت ولو سمحتي. لو سمحت علي الصوت، لو سمحتي علي الصوت. في كلمة تانية هي كلمة بعد إذنك. بعد إذنك، وللمؤنث بعد إذنك. فبعد إذنك وبعد إذنك. مثل بعد إذنك تعال هون، بعد إذنك تعي لهون. مثل في كلمة بعد أمرك، هي نفس المعنى تبع بعد إذنك. فبعد أمرك وبعد أمرك، بعد أمرك وبعد أمرك. كمان بنستخدم كلمة ممكن. ممكن عادة بنستخدمها مع كلمة طلب أو كلمة خدمة. مثلا بقول للواحد، بقول له ممكن أطلب منك طلب. ممكن أطلب منك طلب. وللمؤنث بتصير ممكن أطلب منك طلب. ممكن أطلب منك طلب. كمان بنقول ممكن أطلب منك خدمة. ممكن أطلب منك خدمة. أحيانا بنختصر الجملة بكلمتين بس، بقول ممكن طلب أو ممكن خدمة. ممكن طلب إنه أنا بدي طلب منك. هدول يعني كانوا أشهر الكلمات. هلأ في تعابير خاصة باللهجة السورية، مثل تعبير بدي عزبك. بدي عزبك. فهذا التعبير بستخدمه لما بيكون الطلب صعب أو الطلب فيه عذاب. فأنا بقول بدي عزبك تساعدني تشيل معي هالكرتونة. أو للمؤنث بتصير بدي عزبك. فهالتعبير بنستخدمه لما بيكون الطلب صعب، بدي عزبك وبدي عزبك. كمان تعبير سوري تاني بنستخدمه لما بيكون الطلب صعب، هو تعبير بدي أتساءل عليك. بدي أتساءل عليك. وللمؤنث بتصير بدي أتساءل عليكي. كلمة أتساءل جاية من كلمة سئيل. سئيل هي صفة بتعني الشخص مزعج، مثل كلمة غليظ أو كلمة تقيل دم. تقيل دم. فكلمة سئيل وغليظ وتقيل دم كلهم كلمات بتعني انه الشخص مزعج، او الشخص طلباته مزعجة، طلباته تقيلة. فكلمة أتساءل جاي من كلمة سئيل. فأنا بقول بدي أتساءل عليك تعمل لي هاي. وللبنت بتصير بدي أتساءل عليكي، إنه أنا طلبي سئيل بس بدي أتساءل عليك وتعمل لي هالطلب. هدول كانوا كمان تعابير بنستخدمها باللهجة السوري. مثل ما تعودنا بالحكي السوري أو الشامي، دايما كل كلمة بيكون في إلها كلمة نرد عليها.
كل هالكلمات، كل كلمات الطلبات ممكن أرد عليها بكلمة تكرم. يعني إذا حدا قال لي لو سمحت ساعدني، فأنا بقول له تكرم، تكرم. كمان بقى تكرم منضيف عليها كلمات تانية. ممكن نقول تكرم عينك، أو تكرم عيونك، تكرم عينك، تكرم عيونك. فكلمة تكرم دايما بتكون رد على كلمات الطلب. إذا حدا قال بدي عزبك، فالرد بيكون عذابك راحة، عذابك راحة. إنه صح هذا الطلب فيه عذاب، بس العذاب بيكون راحة لإلي. فإذا حدا قال لي بدي عذبك تساعدني، فأنا بقول له عذابك راحة. في كمان كلمة مشهورة كتير، هي كلمة من عيوني، من عيوني. إنه أنا طبعا إذا حدا قال لي ممكن تعمل لي هيك، أو ممكن تساعدني، ممكن طلب، فأنا بقول له من عيوني. إنه هالطلب أنا ممكن أعمله وبكون مبسوط فيه، فبقول له من عيوني. هاي كانت أغلب الكلمات اللي بنستخدمها بسوريا لحتى نطلب طلبات. بتمنى يعني يكون الفيديو مفيد، وإذا في مواضيع تانية حابين أحكي عنها فاكتبوا لي تحت بالتعليقات، وبشوفكم بفيديوهات تانية. باي.